السلام عليكم. حنا متفقين باللي هاد la CAN هادي عرفتنا شنو نقدروا نديرو، ولكن اهم حاجة عرفتنا مع من حنا في القاره. Donc كيبان لي بانه c'est l'avantage، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Donc مزيان نستافدو من هاد الاغلاط. غير واحد le point اللي انا جاني مهم نجبدوه هو بانه حتى واحد ما كان تايق فينا. بزاف ديال les médias ديال شي بلدان كانوا دايرين بروباغندا ضدنا بانه ما نقدروش نديرو هاد le genre de compétition في هاد المستوى العالي. المغرب يقدر يبني تيرانات في وقت قياسي ب des standards اللي هما internationaux. قدرنا نحققوا شي حوايج اللي je pense كان بالنسبة لينا impossible كاع يتحققوا. وخلاص، الشوفه ديال المستعمر ديما كتبقى تقول بانه impossible هاد الناس يوصلوا حتى الربع ديال داكشي. وعلاش؟ خلي الشوفه ديال الخو اللي ما كيحملكش.